بسم الله والصلاة والسلام على حبيب الله. السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. كما كل مرة نجيكم بوصفات اقتصادية ولا نديكم الحوانت اللي فيهم ال solde، يعني اللي تقدروا تشروا وتلبسوا كامل واش راكم حابين. هاد الحانوت جاي في قليعة وبزاف رخيص، عنده كلش 100,000 و150,000 وكامل les modèles اللي راكم حابينهم. بلا ما نحكي لكم على الاستقبال، الاخ اللي كاين في الحانوت راح يخليكم تقلبوا وتشوفوا كما تحبوا، شريتوا ولا ما شريتوش راح تخرجوا تضحكوا. وهذا اللي يميز ناس قليعه، يحبوا الناس البرانيه ويرحبوا بهم. الله يحفظكم، نقول لهم مرحبا بكم ودعاويكم احسن من فلوسكم. وباش تلقاو هذا الحانوت، الا كنتو جايين من ال marché المكسيك راح يجيكم على la gauche والحانوت الاخر في la ligne، ومن بعد تجي الحبطه تاع السبيطار. وإلا جيتو من جهة المدفع راح تلقاو الحانوت الاول على droite بعد الحبطه تاع السبيطار. يلا على بركة الله ندخلوا للحانوت ونشوفوا واش فيه. هادو اللي معلقين كامل 150,000. وحتى ال qualité يعني قماشهم بزاف هايل، خفيف تاع ربيع وتاع الصيف. ولا منا يا خصوص ما كلش 150 هنايا. هادو كاع 150 ما شاء الله. كلش 150 هنايا. حجابات ما شاء الله، شوفوا خياطتهم الله يبارك. باش ما نكذبش عليكم، كاين اللي يدير جلباب يدير 200,000، وكاين حجابات تاع الترك بزاف شابين الله اعلم 300,000 ولا 350,000، بصح عنده حبات برك والباقي كامل 100,000 و150,000. هادو 300,000. جديد هاي 400 منهم، من كاع 150. هذو وجدوهم من عيد 11، وجدوهم من رمضان يغلاهم بعد 150. غادي يولي مولانا عام 300 جملة. شباب ما شاء الله. ودي هايل هذا كيفاش نديروه في المانطا، نديروه في 300 برك هذا. هذا 300,000. هو صح. هادو تاع الشتا. وهادو اللي حطهم في السلة كامل يديروا 100,000. شوفوا الله يبارك، شابة الله يبارك. هاي 100,000. هذه تاع الصيف هايلة روبا. 100,000. صدقوني قماشهم بزاف هايل، وهادو تاع ربيع وتاع الصيف. كما راكم تشوفوا كاين كامل les modèles، كاين تاع العجايز ربي يحفظهم، وكاين تاع النساء، وكامل الالوان اللي راكم حابين، يعني كل وحده عفوا وال style ديالها. قيسي خالتي قيسي. شلون هذا وهذا ما عجبك؟ 300 هذا. هذا حطه. واش بيها؟ جبنا شوف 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 الخمار. شحال هاد الخمارات؟ 100، هذا 60. 60,000. كاين من الحجاب، كل ملايه، كل ملايه، ها الملايه ب 150، ها. هذه 150. 150. شابه، الله يبارك، شباب ما شاء الله. ايه. راكم تشوفوا عنده كمية لبس بها تاع الخمارات وكامل الالوان اللي راكم حابينهم. وهذا الخمار دخل جديد، يجي عريض ما شاء الله و qualité الله يبارك. كيما كاين تاني خمارات الاسدال اللي فيهم طبقات، يعني الا رحتوا رايحين تشرو حجاب وخمار وتخرجوا ب200,000 ولا 250,000 برك. قسمة تشرو حاجة راح تشرو زوج حاجات وتخرجوا وبصحتكم. هذا هو الخمار اللي شفتوه في المانكا، وهذا هو الخمار اللي دخل جديد، يعني انا ما شفتوش من جهة واحدة اخرى، شفتوه غير عنده. شوفوا القماش ديالو شحال شباب و qualité، ما عندي ما نقول لكم، خاصة للأخوات اللي يديروا حجاب الشرعي. صدقوني اللي عرف هاد الحانوت راح يروح له وراح يعاود يولي له، خاطر في عود تشرو حاجة وحدة ب200,000 ولا 300,000 راح تشرو زوج حاجات ولا ثلاثة من عنده، وأكيد راح تعجبكم السلعة ديالو. كما راكم تشوفوا في هذه من جهة واحدة أخرى ما تجيبوهاش 200,000 وعنده غير 100,000. وهادو كامل اللي راني نوري فيهم يديروا غير 100,000. هادو كامل منا 150 هذه كاع. الله يبارك. هذه كاع 150 با نجي البال. سلعة وسومة، كما يقولوا الله يبارك. ها منا 150 خالتي منا. والحاجة المليحة في هذا الحانوت أنه عنده بزاف les modèles، يعني عندكم ما تخيروا وعندكم ما تشريو، ماشي عنده حبات ولا زوج برك، بصح عنده شحال من موديل وكامل واش راكم حابين. 100,000 150,000 وراكي درتي l'affaire يا مرا. هادو كامل 150. كلش 150، بس تشوف والله كلش 150. même هذه. كاع 100 خالتي، خالتي من الباب دور هنا كاع 150. ايه. الجهة هذه كاين تاع 100 برا. عندي غزوة تاع برا. شوفي شوفي ب 100. وهادو اللي راكم تشوفوا فيهم يديروا 100,000، كاين بزاف les modèles شابين. ها تاع قفالي ب 100. كل ما تروحوا عنده تلقاو حاجة جديدة، يعني ما يشدش موديل واحد بصح ينوع، كل مرة يجيب حاجة تنسيكم في القديمة. وهذا الموديل تاع الشتا. يعني حجاب وعنده gilet من الفوق اللي يحبوا هذا ال style. فيه الاصفر، فيه ال bleu، فيه. وان شاء الله عن قريب راح يجيب سلعه جديدة وراح يزيد ينظم مليح هذا الحانوت ويحط لكم الحجابات تاع 100,000 وحدهم، والمعلقين كما قلت لكم كامل ب150,000. اكيد الا رحتوا لهذا الحانوت راح تشريو وراح تخرجوا فرحانين. حاجة تاع 100 و150 ما تلقاوهاش في جهه عفوا واحدة اخرى. 100,000 دير هذه 100,000، هذا 100. ما نقدرش نصور كلش لانه عنده سلعه بزاف، الله يبارك. كما تقدروا تتواصلوا معاه في الرقم الظاهر على الشاشه، كما راح تلقاو الرقم ديالو في صندوق الوصف ولا اسفل الفيديو. وان شاء الله في رمضان راح نروح ونزيد ندير لكم فيديو واحد اخر وتشوفوا سلعه جديدة بالسومه اللي راكم حابينها. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم شكرا على المشاهدة وتهلاو في روحكم، وما تنساوش تابونيو في la chaîne وتبارطاجيو les vidéos الى عجبوكم. ان وفقت فمن الله وان اخطات فمن نفسي، والسلام عليكم.